هنا هذه جزيرة واحدة أخرى صغيرة في وسط البحر تاني. شوفوا هاي ديك يا ضرب واش كاين من الجهة هذه من هنا ومنا كيف كيف ما كان والو. ها بحر الواعر سبحان الله.